فضيحة بكل المقاييس. عمي تبون كيخون البوليزاريو وبالفيديو، تسريبات لواحد الفيديو ديال خيانة الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون للشعب الصحراوي. الجزائر تخون الشعب الصحراوي. مشات فلوس الغاز والبترول، مشات سنين ديال النضال، فاش؟ في حب وصداقة ديال الرئيس عبد المجيد تبون لإيمانويل ماكرون. للأسف عمي تبون يتخلى على الشعب الصحراوي. زعما انا كنهضر وتاثرت بهذه القضيه هذه اللي وقعت. تخيلوا معايا وشكون اللي كيفضح هذا الشيء هذا؟ هو عطاف، هو الوزير ديال الخارجيه الجزائري. بقى فيه الحال وما قدرش يبقى ساكت، هو يفضح الرئيس الجزائري. وديك الخيانه اللي دارت في ايطاليا ما داروهاش في فرنسا ولا في الجزائر، في ايطاليا. الخيانه دارت في ايطاليا. اسمع الشريف، اسمع عطاف شنو كيقول. فقد تم إطلاع السيد رئيس الجمهورية بها عطاف البطل بصفة مسبقة من قبل نظيره الفرنسي إيمانويل ماكرون خلال اللقاء الذي جمعهما يوم 13 جوان الماضي أي منذ أكثر من شهر ونصف الشهر على هامش اجتماع مجموعة السبع بمدينة باري الإيطالية، وأنه يعترف اعترافا صريحا بما يسمى مغربية الصحراء. وخلال ذات اللقاء كان رد السيد رئيس الجمهورية صارما وحازما ودقيقا للغاية. عطاف شنو قال لك؟ قال لك سيدي بان الرئيس الجزائري في ايطاليا فاش تلاقى مع ايمانويل ماكرون فراسو هذا الشيء هذا بان فرنسا غادي تعترف رسميا بمغربيه الصحراء. فهمتوا؟ يعني فراسو مادي شهر تقريبا ورد بكل حزم وبكل صرامه وبكل ما عقلت شنو هذيك الثالثه. المهم جوج ديال البوسات. يا سلام الرد ديال عمي تبون. شوف كيفاش كان كيرد. قال لك هذا هو الحزم، كيعنقو ويبوس. وايمانويل ماكرون بحال الا قبلة الوداع. فهمتي كيبوس؟ ما فهمتش انا بقيت كنشوف في هذاك الفيديو كنقول هذه واحد الشهر كيفاش راه مازال يتلاقاو، ياك مازال غادي يمشي عنده لفرنسا ومازال حكاو. ايمانويل ماكرون كان عارف شنو كاين وكيبوس، وفهمتي وكيبوس وكيقول صافي هذه اخر مره ارا بروفيتي. وعمي تبون معاه، وفاش بقى معاه فديك ديك المجموعه السبع اللي مشى عمي تبون غا معروض، بقى غا لاصق في عمي في ايمانويل ماكرون هكا. ما بغاش يطلق منه. عارف بان جايين واحد السنوات عجاف، واحد السنوات اللي فيهم واحد مشاكل كبيره اللي غادي يتفارقوا، وكيقول كيفاش غادي نتفارق مع ماكرون. ودابا قال لك سيدي حق عطاف راه الرئيس الجزائري بكل عزم وصرامه. ديالاش هاد العزم والصرامه؟ الله يا ودي، خسرتوا لينا اجمل صداقه على وجه التاريخ. صداقه فرنسا مع الجزائر كتجسد لينا في ايمانويل ماكرون وعمي تبون. واحد الصداقه واعره بزاف اللي شنقول لك بحال كاع العلاقات كيف سدوهم العديان، كيف سدوهم الحساد. وحسدونا مشاية عمي تبون هذيك العلاقه. دابا ما شديتي لا الشعب الصحراوي، كنهضر على الشعب الصحراوي اللي مسكين في تندوف، اما اللي كاين هنا في المغرب الحمد لله معزز مكرم عايش احسن من شي وحدين في بلادهم تما. وراكم عارفين ما كنهضرش على تندوف الفوق، سير الفوق احسن منهم وبخير. دابا خسرتي الشعب الصحراوي في تندوف وخسرتي العلاقه مع ايمانويل ماكرون. للاسف اخيب قصه في 2024. تهلا.